كتقول لها تقفيه بالحجر ديال البير اللي حافرو زيزون وعمق وعمرو ما جبد الماء. والله صحيبي وتقفى بهاد الحجرة ديال البير اللي حافرو زيزون وعمق وعمرو ما طلع الماء، والله عمرك ما تعرف المرأة علاش محزمة. كن على يقين تام، هذه الحجرة الكحلة وكتكون مالحة. هذه الحجرة علاش قلت لكم غنوريكم شي اعشاب غتلقاهم في الدار، تقول ترى طابعين، شتي تقول لك راه حجره هذه، ولا تقول لك تقدر تقول لك الحجر الاسود، ولا تقول لك حجر الواد، راه بغات تسحر لك القواد، قال حجر الواد، يقول حجر الواد بغيت نديرو للبشره، هذا راه ماشي حجر الواد، القواد راه بغات تسحر لك، هذا راه كيقولوا الحجر وغالي الثمن وباهي الثمن. هادو البيار الاولين اللي كانوا ما كانش ديك الساعة الصولده، كانوا كيتحفروا غير بالبارود، كانوا كيتحفروا بالبارود والسطال والقنب، وكيطلعوا. كاين اللي كيخدم البير، كاين اللي كيخدموا فيه جوج الناس، كاين اللي كيخدموا فيه اربعة الناس على حسب. كانوا البياره وحتى البياره القدام راه غيعرفوا الكلام ديالي صحيح، كانوا كيحفروا بالبارود وكيضربوا فيه مده. كاين البير اللي يضرب لهم 6 شهور، كاين اللي يضرب لهم 4 شهور، كاين اللي يضرب لهم عام، كاين اللي يضرب في البير عامين الا كان صعيب وكان البير واعر. هذه هي الحجرة الكحله، كتكون مالحة، الا دقتيها غتلقى فيها الملوحيه. هذه الحجرة الكحله ديال البير اللي حافرو زيزون وعماق وعمرو ما طلع الماء، والله صحيبي ودارتها لك لعمرك شتي المرأة علاش محزمه. كن على يقين تام صحيبي، هذه راه واعرة وراه خطيرة. الرجالة ردوا منها البال مزيان، ورد البال دارك، ورد البال لمرتك، ورد البال لصاحبتك اصحيبي. الا قلب لي لقيتي بحال هادي راه غنوريها لك، ولا صورها وصيفطها ليا، ولا ذوقها، غير ذوقها لقيتي فيها مالحة، لقيتيها هي راه حجره كتكون بحال الحجر، بحال الصلصال، بحال الحجر، اي حجره بحال الحجر. انا نوريها لكم مزيان باش نقربها لكم. هي كتكون حجره بحال الحجرة، حجره لا شتيها ها راه حجر، لا شتيها راه حجره، الحجر ديال البير هذا، ولكن المالحه. كاين الحجر المالح وكاين اللي ما مالحش. هذه راه المالحه، هذه المالحه ذوقها تكون غتلقى فيها الملوحيه، الملوحيه سبحان الله العظيم، غتلقى فيها الملوحيه، غتلقاها مالحة مالحة، والملوحيه ديالها قريبه للشبه، قريب عرفت مالحة والشبه قريبه للشبه، اللسان كتكمضو ملي كتحط على لسانك كتكمض لك لسانك. انا كنبغيك باش تعرف باش تقلبها. والنمره الا بغيتي تصيفط ليا شي تصويره ديال شي عشبه شكيت بها عند صاحبتك راه هي 06 64 21 21 25. غير صور صيفط ليا نقول لك واش ديال السحور ولا ماشي ديال السحور. والله تنتعاون معكم الرجالة الا في سبيل الله. اي واحد لقى شي عشبه في الدار، لقى شي عشبه شي بغى يتاكد منها عند مو عند اختو عند صاحبته، صيفط ليا في 06 64 21 21.